سيد الرئيس، جيت نرافع بحق موكلي اللي راه متهم بعدم تسديد النفقة لولاده. حميد حبس، هذا بنادم يديفوندو عليه الغاشي، ها قالوا عليك les clients، شاو هذا؟ علاه ما خلصش النفقة نتاعي؟ سيد الرئيس، حميد، نقعدوا غير نهضروا، شرا مدخلك l'avocat تاعه انت؟ راني نهضر معاه، علاه ما خلصش النفقة؟ الرئيس، ما عنديش دراهم. ويقلع يكذب، شكون يصرف على النساء الكذاب؟ حاوش هذا كي يجي كان راجلي هذا الخداع. راني هنا، علاه ما خلصش النفقة؟ ما عنديش دراهم الرئيس. تخدم؟ اوه. تخلص؟ اوه. دراهم وراهم. راك دير دروك الضبع، خرجوا عليا اخي، ما غادي نصوتي عليه. شراك دير هنا انت؟ لقاو عندي شوية مهلوسات الرئيسة. تقول فيها وعجبك الحال. الرئيسة، لا خدمة لا زاد، عايش في l'Algérie، normalement تحسني عاوني. يا عمري، حنا ورانا عايشين في الباكستان. عطية زفطر مع عقلك، روح حوس على خدمة شو برك. انا من الزعاقه حكموك لاراف مع وحده. هي زيدني ونزيدك، متزوج، علاه ما تقنعوش باش عطاكم ربي؟ ها الرئيسة، اشرح حل الربعو. كلام ربي وحرفتوه، الحرام وحللتوه. يا درا جملة كي دايرة. حماتي، صباح الخير، سرابي تاع الكرعين وين نديروهم؟ داخله خارجه علينا، حتى ديتي خويا دروك تلعبيها ما تعرفيش الدار. شوية احترام لمرت خوك اختي، شاو هذا؟ دروك ديتيه على بها راكي طايره. ماشي متربيه. ما الحشا عليا اليوم، على بالي بلي راكي عيانه وبنتك ما فالحه في والو. ندير لكم المرقه بالزيتون تاعي، راجلي يبغي المرقه بالزيتون تاعي. واه ديري بنتي. صاي ندير صح. وراكي رايحة؟ راني رايحة نشوف اسماعيل، راه عرضني البيتزاريا. والله لا غاية تقولي لي فيها لا حشمه لا حياة، ما كنتش قادري مرت خوك. صاي شوفي غير في وش خوك، رايحت لي البيتزاريا مع رجال يقولوا دار بنديده. شوا هذا؟ ياك مشاركة الفم واللي درتي معاهم كاع وهران قبل خويا، نهضر نقول يا صاحبتي خسارة عليك، غير ديري هاك تزحفي ما تعرفيش الزعاقه، روحي خوك عليا. تورتك في المواعين اليوم. نغسل المواعين انا يا اختي، حاسبتني غير قاعدة في حياتي، عندي راجل اختي مش كيما حالتك انت. نوضي غسليهم، راكي دايت لنا البلاصة في الدار، ديري au moins حاجة مليحة في حياتك. ياك صح. ومشي ديري الماء في الكوكوطه وتخليها لنا الغدوه، غسلي كل شيء. انيسة اطلعي نجو نرفدوك، طلقي روحك مالك. démarrer بوعلام. قارعي اختي قارعي، حتى كملتي صوالحك جايتني تجري دروك، قولي له هو يوصلك يخليك تطلعي في البوس. روح بوعلام روح. Costume maman شكور، نوض على عمتك خليها تجمع، قدك قد روحك قاعد منيلها تما، لعبها ما تشوفش. اختي عطيتني 1000 حسب روحك في 2010. Désolée mademoiselle، ما نركبش بزاف في البوس انايا. الزلط والتفرعين. فطن ابويا خيي فطن، تلعبهاش راقد خويا، عينيك راهم يرمشوا، جبد 2005. كي اختي حشمتيني. على 2005 دايرين الحيحايه، روحوا ابي. ما تقولي ليش دخلت له سفوت في عينه، قولي والله زيدي بلبلي اختي ما سمعناكش. اي هاد القصة صارت لصاحبتك؟ واه صاحبتي مازال ما تنزل. لا مازال حبيبتي، راني جاي نجمع حداك ضو الصين. اختي لاري تاعي لها ما حبستوليش فيه، على راك تزقي نوحي عليك انايا. كمل بوعلام خليه يتمشى شوية باش يتربى. طيط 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 طيط، ترفدي ولا نرفد؟ Appel manqué مهديك ليوكات، message نصرو ايبيزا فليكسيت لك 200 mille. عمري ما فهمتش دروك انا تليفون ولا كراج تاع الواطه. فط فط تحشيتها لك لافاي. فط فط هضرك بنادم ما يقيلش في خاطره. فط فط رفدي عليه الله يحفظك، جاب لي الدوخه، توم دابزين وانا قلبين لي راسي. فط فط شارجينا الله يحفظك، ال batterie حفات. لا وعرفتها صاي راحت لي ال faux compte دروك انا، الله يجيب الخير. مازلتي تيستي فيه، ما بقاش testage يا كملتو. ما قبيلة وانتي تضبحي، ما خليتي رخيص ما خليتي مبقق، يدير اللي يدير ما نسمحش بيه. كون ما جيتش نعرفك نصرو ايبيزا message. قيمي السيد مسكين مفليكسي لك، خلي au moins message، تموتوا على التجرجير. تشك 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 تشك. واو je suis trop belle، تحفيني ديري فيلتر. فلفله حمراء فلفله حمراء، قلشي ولادك مدام. شحال الفلفله ولدي؟ كيلو ورطة ب 15000، كيلو ورطة ب 15000. رطل هذاك على زدته كيلو شحال؟ 10000 ودي كيلو. 10000 تبراديكم زاكينها بالما زمزم ولا تبيعوها مشوية؟ كليتونا جيب بورصة جيب. حبتي اختي انا نعمر لك. تتعمر لي ناكل من الودنيه انايا باش تدغر لي الخامجه اللي من تحت بدراهمي ونشري الباسوره. اختي ايا ما تقلبيليش راسي، دي ولا خلي. على راك تعرش خويا، لا لوز عليا بميزان، كلها فلفلتك. ما تدوم لك غير كوزينتك، قلشي كوزينتك وجدي معينك اختي. كملت؟ شحال هاد الكيسان بظروفهم؟ 100000 مدام، لا بغيتي حاجة شابه تاع تركيا عندي تاع 300000. لي عليا دعوه الشر، لا ديتهم يباتوا ما يصبحوا مع بنتي، المعين كاع راها شقمتهم لي، غادي نقلبها غير inox. كي راك عليك؟ الحمد لله امي موتيه. الحمد لله. الحاج مارش هنا؟ الله يرحمه مسكين القلة. قول والله ما سمحتش يا الحاج مسكين، كان راجل تاع وقته. عز الدين كي راك؟ سلام الحاجة. راكم كاع تدوروا هنا بعدا ولدتوه؟ وزن لي الدجاج عليه، وزن لي. هذا مكان 150000 المهم. وكريف هذا شحال راه الكيلو؟ راه 60000. لا انا مازال ندير l'hangar تاع الدجاج، بنادم يقلع على روحه شوية مصروف. يا نيديا كبرتي كي راكي؟ على ما كيش تهضري؟ ماما راها موصيتني، قالت لي كي تشوفي خالتك الزهرة فمك يتخيط، حفظي حرف الميم يحفظك. ما نعرف ما نسمع ما نشوف، sinon نقرصك. ياك. و déjà خاصني نروح parce que ماما راهم زيفتني نشري البيض، راهم جايين الضياف. علاش شكون راهم جايين؟ خطابه لاختي اسمها. شكون هذا؟ ماما عندها الصح، كلشي تحوسي تعرفيه طاطا. هذوك اللي عندهم l'usine تاع limonade، يعرفها ملي كانوا يقراو في ال lycée. ايه غادي تخرج من الزمان. وحسب حالتي بصح غادي تخلي لي chambre تها، يقعدوا يجوا عندي صحاباتي وكاع نهضروا à l'aise. عمي يعطيني زوج بيض. هذا مكان بنتي؟ لا عمي عندي سؤال، انت حانوتك حليته بالسلفيه؟ خاطش خالي راه بغى يحل حانوت بالسلفيه، بصح راها بحرت له، ما على بالهاش لا يحل حانوت ولا يتزوج. مع كان مفتح على وحده وخرجت له من الصباط، تعرف خلعتنا. ايا ماما هاد الخطرة قالت لها انا نخير لك. حكا انت عمي مشي عندك بنتك؟ دصرت البز وصلنا لها، خرجي عليا. حق اللي بغيت نهنيكم منها.